تسبيح تراويح. سبحان الله الملك القدوس، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والهيبة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار برحمتك يا مجير يا مجير يا مجير. صلوات على محمد. یہ دعا رمضان شریف کی ہر رات کو پڑھنی چاہیے۔ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور۔